مضت هاي السنة فقدنا أعز أحبابنا وأعز ناسنا وفقدنا كثير شباب، وبتمنى من السنة الجديدة طبعاً إلي أخ محتجز في ثلاجات الاحتلال، بتمنى من السنة الجديدة إننا ندفن ونكرمه بثرى الوطن هو جميع شهدائنا المحتجز جثمينهم. والله سنة عشناها بحزن، ويعني خص نصونا بجنين، فقدنا شهداء كثير ومرت سنة صعبة علينا. إن شاء الله السنة هاي تبقى جاية سنة خير وفيش فيها مشاكل ولا فيها يستشهد حدا زي السنة اللي مركة. عشنا والله سنة مرة كتير، وإن شاء الله إنه اللي جاي أحسن. إن شاء الله إنها سنة خير وهدات بال، وإن شاء الله على الطيبين كلياتهم جه سيدنا محمد. والله يا صديقي إحنا بنتمنى بهاي السنة اللي جاي علينا إن شاء الله تكون سنة خير، وإن ربنا يفرجها على الأسرة ويهون عليهم يا رب، يفرج عليهم، هذا نتمناه. السنة الماضية يعني الحمد لله عدت على خير، السنة الجديدة نتمنى للناس الخير وناس تحب بعض، كل احترام والله. بنا بالسنة الجديدة إن شاء الله تحرر فلسطين. ما بيه بتخزي، وهاي النتيجة أنا بتمنى يا رب أتجوز.